نزير بيك. خير، شو في؟ لقينا، عرفنا سام وين موجود. ووقتها بيمسكوا. لا مو معقول هالحكي. مين جاينا بهالوقت؟ يا ترى الست خديجة بالبيت؟ رح يقتله، بقصد بكلامي سام ما غيره، هو وكل واحد ساعده، ورح يخفيهم عن الأرض. امرأة. يومياً 6:45 المساء على MTV.